أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. أأمنتم الهمزة حرف استفهام توبيخي. أمنتم، أمن فعل الماضي المبني على السكون لاتصاله بضمير الرفع المتحرك، والتاء ضمير متصل ضمير المخاطبين مبني على الضم في محل رفع فاعل، والميم علامة جمع الذكور. من اسم موصول بمعنى الذي مبني على السكون في محل نصب مفعول به. في حرف جر. السماء اسم مجرور وعلامة جره الكسرة، والجار والمجرور في السماء متعلقان بصلة الموصول المحذوفة، والتقدير أأمنتم من ملكوته في السماء. أن حرف مصدري ونصب. يخسف فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه الفتحة، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو. وجملة يخسف أن يخسف صلة الموصول الحرفي. جملة يخسف صلة الموصول الحرفي أن المصدرية لا محل لها من الإعراب، وأن المصدرية وما بعدها بتأويل مصدر في محل جر بحرف جر مقدر. التقدير أن يعذبكم بخسف، أو يكون المصدر المؤول أن يخسف في محل نصب مفعول أمنتم، وتكون من في محل جر بحرف جر. والتقدير أمنتم الخسف ممن في السماء. بكم جار ومجرور متعلقان بيخسف، والميم علامة جمع الذكور. الأرض مفعول به منصوب بالفتحة. فإذا الفاء استئنافية. إذا حرف فجائي أو حرف فجأة لا عمل له ولا محل له من الإعراب. هي ضمير رفع منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. تمور فعل المضارع المرفوع وعلامة رفع الضمة الظاهرة، والفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هي. وجملة تمور هي في محل رفع خبر المبتدأ هي، في قوله تعالى هي تمور. وجملة هي تمور الاسمية استئنافية لا محل لها من الإعراب.